بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أحييكم وأرحب بكم مع الإسلام ببساطة. ودعوني أرسم معكم الشجرة العامة التي يعني نحاول أن نغطيها في هذا البرنامج ونبنيها جزءا جزءا. فقلت أن البرنامج سيتناول 3 أشياء رئيسية: الإسلام والقرآن والرسول صلى الله عليه وسلم. تحت الإسلام سنتحدث عن 3 قضايا: الإيمان والأخلاق والشريعة. تحت الشريعة سنتحدث عن 3 قضايا: الضرورات والحاجيات والتحسينات. نحن حاليا في مقاصد الشريعة، أهداف الشريعة، والمقصد الأول من مقاصد الشريعة حفظ الضرورات. حفظ الضرورات. الضرورات 5 أمور يجب أن نحافظ عليها حتى نحافظ على الإنسان وعلى المجتمع الإنساني. وشرحت لكم في حلقة ماضية حفظ الدين، وشرحت لكم حفظ النفس، طبعا باختصار شديد. الآن خلونا ناخذ المقصد الثالث، وهو حفظ المال. حفظ المال هذا مقصد رئيسي من مقاصد الشريعة، هدف رئيسي من أهداف الشريعة، أن نحافظ على أموال الناس. لكن المنطلق العام الرئيسي الذي يجب أن نفهمه هو نفس معادلة النفس: هذا الجسد ليس ملكي، وهذا المال ليس ملكي، هذا مال الله، هو بيدي أمانة، وأنفقوا من مال الله الذي آتاكم، وهي ليست أموالي. والآيات كثيرة في هذه المسألة. هو مالك الملك سبحانه، هو يملكني ويملك أموالي، وجعل هذه الأموال في يدي، وأمرني بأوامر أني أستعملها بطريقة معينة ولا أستعملها بطريقة معينة. ومن هنا إذا فهمنا هذه المعادلة جاءت أحكام كثيرة جدا جدا للمحافظة على المال. والمال هو ليس فقط النقود، المال كل ما له قيمة مادية، فالبيت والسيارة والممتلكات العامة والخاصة كلها أموال، هذه كلها أموال. فلما نقول مال يجب أن نفهم هذه المسألة. هذا المال جاءت من أحكامه. أولا طبعا أن هذا مال الله، وبالتالي لا يجوز للإنسان أن يلعب به. هذا الحكم الأول، لا يجوز أن يلعب به، ما هو مالك. مثلا لو جاء واحد أخذ $10 ولفها كذا وبدأ يدخنها، هذا تعرف عندي هاي مفروض قاضي يحجر على أمواله، ممنوع يتصرف فيها لأنه سفيه. أنا أفهم أن الواحد ممكن يستعملها للترفيه لكذا، ما عندي مشكلة، حتى ترفيه ما عندي مشكلة، بس أنه يحرقها هكذا هذا سفاهة هذه، وبعدين قاعد يتصرف في شيء ليس ملكه. فإذا فهمنا هدف الإسلام لازم نعرف الآن الأحكام التفصيلية له. إذن ما يجوز الإنسان يلعب بهذه الأموال. ثم بعدين جاءت أحكام الزكاة والصدقة والإنفاق بأشكال المختلفة. قال اسمعوا، هذا المال الذي عندكم في جزء منه إجباري تخرجوه، وهو الزكاة أو الخراج، لها أحكام تفصيلية. هذا يجب واجب عليكم أن تخرجوه. لا، في النهاية هو مالك الملك، هو الذي يقرر ما يشاء، ملكه، فهو حطها بيدي وقال لي اعملها بهذه الطريقة. وبعدين يعني من كرمه وجوده سبحانه قال اسمع، يعني كل اللي إجباري يتكلم عن 2.5%، في 5%، 10% في حالات الخراج وكذا، هذا هو المال الإجباري. الآن بعدين شجعنا على الإنفاق. طيب الإنفاق هذا هو أنا مؤتمن، ليش ما حافظ عليه؟ هو ليش مرة ثانية ليس ملكي، هو قال روح إجباري تنفقنا، لكن أنا أفضل أيضا أنك تستعملها في كذا وفي كذا وفي كذا. يعني هذا لله المثل الأعلى. ممكن آتي أنا لمدير من مدراء شركة عندي وأقول له أعمل كذا وكذا، لكن في هذا الموضوع عندك، لكني أفضل كذا وكذا وأنا سأترك القرار لك. إذن في أشياء أحكام إجبارية يجب أن نلتزم بها، وهناك أحكام تفضيلية مثل الإنفاق والصدقة ورحمة المساكين وأمثالها، هذا تركها بأيدينا. طبعا بعدين جاء كل ما يتعلق بأحكام البيوع وأنواعها والحلال والحرام، كل ما يتعلق بالربا، بالسرقة وأحكامها، كلها من أجل المحافظة على هذا المال. كل الأحكام المتعلقة بالميراث وتقسيمات الميراث حتى لا يتصارع الناس على هذا المال. فجاء
انتم متخيلين كم حجم الاحكام الشرعية المتعلقة بحفظ المال؟ لكن مرة ثانية كلها هدفها المحافظة على المال. طبعا المال هذا احيانا يكون مال فردي واحيانا يكون مال جماعي. خلينا نتأمل شوية في المال الجماعي. هذا المال الجماعي هو اموال الدولة، وهذه ايضا الحاكم مؤتمن عليها. وعلى فكرة هنا قانون رئيسي: الحاكم مؤتمن على الاموال ولا يملكها، ما يجوز له يصرف منها شيء على نفسه. شوفوا سيدنا ابو بكر الصديق رضي الله عنه، هو اول حاكم بعد الرسول صلى الله عليه وسلم. الرسول صلى الله عليه وسلم كان نبي وكان قاضي وكان حاكم وكان قائد جيش وكذا، سنتحدث عن ادواره ان شاء الله اذا صار في فرصة. الان نروح لابو بكر الصديق، هو اول خليفة. طبعا كونه اول خليفة هو قاعد يأسس لنا هو والصحابة الكرام منهج كيف يتعامل الحكام وكيف نتعامل معهم وكيف يتعاملوا في الاموال. فلما عينوا واتفقوا وبايعوا ابو بكر الصديق رضي الله عنه، في اليوم الثاني، ثاني يوم مباشرة، ولا ابو بكر الصديق ماخذ شوية بضائع ورايح السوق، فشافه عمر بن الخطاب رضي الله عنه وعبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه، فمسكوه قالوا له: وين رايح؟ قال: رايح ابيع واشتري، من وين انفق على اهلي؟ لاحظوا، هو الان الحاكم وبيده كل الاموال، بس هذا هو واضح جدا ان هذه ليست امواله، ومن وين اهلي حياكلوا؟ قالوا: بس انت بهذه الطريقة ستنشغل عن امور الامة. قال: بس كيف يعيش اهلي؟ قالوا: ان نقرر لك راتب. ليس الحاكم ما يقرر راتبه، الامة هي اللي البرلمان الامة هي اللي تقرر راتبه. فالمهم فتشاوروا فاتفقوا ان يعطوه خروف كل يوم، ونسيت كم 100 درهم كل يوم ولا حاجة، شيء بسيط جدا. فرجع بعدين ثاني يوم شافوه رايح السوق مرة ثانية، فمسكوا: وين رايح؟ والله راتبكم هذا ما يكفيني ما يكفيني اعيش، وليس اعيش بكرامة، ما يكفيني انا واهلي اعيش، عندي اولاد وعندي زوجات، ما يكفيني، خليني اروح اتاجر احسن لي. فبدأوا يتشاوروا، قالوا: لا بس خلاص نرفعها لك الى خروفين باليوم قيمة خروفين كل يوم و200 درهم. وهذا كل الحاكم، ولا يجوز له ان يتصرف باموال الناس، هذه اموال العامة لا يجوز للحاكم ان يتصرف فيها، ولا يجوز لاي واحد منا احنا الشعب، لا يجوز لنا اني يروح اتلف اموال عامة، نقول والله هذه ليست اموالي، في كرسي بحديقة عامة اقوم اخربه ولا ما يجوز، اكون اثم، لان الاموال العامة ايضا الحفاظ عليها واجب شرعي. فالحفاظ على المال والثروة هذه مسألة اساسية. ليس هذا فقط، الاسلام دخل في اعماق هذه المسألة. شوفوا الله سبحانه وتعالى يقول: ولا يحض، آية كلكم تحفظوها بس خلونا نفكر فيها شوية: ولا يحض على طعام المسكين. شوفوا الله سبحانه وتعالى هنا ما قال إطعام المسكين، بينما كلمة الإطعام موجودة في القرآن ويطعمون موجودة في القرآن، بينما هنا ما الكلام ليس عن الإطعام، الكلام عن الطعام. ما المقصود هنا؟ الطعام إذا صار غالي المساكين لن يقدروا أن يشتروه، وعندها يقع في عنت ويقع في مجاعة ويقع في أذى. فهنا صار واجب على الأمة أن تحض على توفير الطعام بأسعار رخيصة، على الأقل للمساكين، على الأقل نظام دعم لهؤلاء. شو أنا ما أذكر، عشت في أمريكا، عندهم نظام بديع اسمه فود كوبونز. أنا لما كنت أروح أشتري من سوبر ماركت في أمريكا، فأروح عندما أوصل الكاشير أدفع، أشوف بعض الناس معك كنت أعرف هذا النظام، أشوف بعض الناس يجي يشتري الأغراض وبعدين يعطي الكاشير، ما يعطيهم فلوس، يعطيهم كوبونات خاصة، واضح أنها كوبونات رسمية وحكومية ومختومة وكذا. بعدين سألت إيش هذا؟ قال: هؤلاء اللي حالتهم الاجتماعية ضعيفة جدا، الدولة تعطيهم راتب، بس عشان بعضهم سكير أجلكم الله ولا مدمن مخدرات يمكن يروح ياخذ الفلوس هذه وما يشتري طعام حتى لأهله،
فقاموا ابدعوا نظاما لطيفا جدا، بالاضافه لراتب محدود $400 $200 $300 حسب حاله كل واحد، يعطوهم كوبونات طعام ايضا حسب اعداد الاسره، هذه تنفق فقط على الطعام يعني. ولذلك حتى هؤلاء لما كانوا يروحوا يدفعوا، تعرفوا السوبر ماركت يبيع ملابس احيانا ويبيع حتى اجلكم الله خمره ويبيع، لكن الكاشير مدربين وما يجوز هذا الكوبون يستعمل الا للطعام. هنا نتكلم عن طعام المسكين، توفير الطعام للناس، ترخيص الطعام. هنا نتكلم عن اقتصاد ونظام اقتصادي ايضا تحت احكام الحفاظ على المال، هذا جزء من جزء رئيسي، وهو مرجعية الثروة، ثروة الناس. هذه اليوم احنا نتعامل بورق، على فكرة هو ليس ورق، هو قطن يعني. فهذا العملة الورقية كما يسموها، هذه يوم ترتفع يوم تنزل يوم كذا، بينما الإسلام وضع مرجعية وهو التعامل بالذهب والفضة، وذلك العملات المسنودة بالذهب تلقاها مستقرة، بينما العملات اللي ما هي مسنودة تلقاها تلعب. ليش؟ الذهب هو المرجع، صار في عملات البشر إلى اليوم هو المرجع. فالقصد طبعا لعبوا اليوم في هذه المسألة، ولذلك الاقتصاد العالمي قاعد يختل، وأحيانا الإنسان عنده بيده ثروة وبعدين فجأة ما يصير لها قيمة لأن العملة انهارت أو البنوك رافضة تعطيه فلوسه. ما يملك عمليا شيء، صار الاقتصاد ليس بيده. المحافظة على المال الفردي والجماعي هو من ضرورات الحياة الفردية والمجتمع الإنساني، وهو جزء رئيسي من أهداف ومقاصد الشريعة. مزيد من مقاصد الشريعة والإسلام ببساطة في حلقتنا القادمة إن شاء الله.